عافية. جنطتك وين؟ بابا باعها لياسر ابن الجيران. بابا باعها؟ ارجوك لا تفهميني غلط وتروحين بتفكيرك بعيد. وين اروح بعد؟ ابقي يمي. انا شنو بعتها مو على مود الفلوس. تدرين بين نفسيتي مو هالشكل. لا، نفسيتك مو هالشكل. بس شفت الولد محودب ويمشي، جنطه ثقيلة عليه. ابني محودب؟ ايه، فقلت له بابا استخدم العلاقة، اذا 5 دروس، اما اذا 6 شي الزبل يصير شوية امشن اخو ما ينشق. نعم، يلا ابني طلع الكتب والدفات، دفتر واحد هذا جبت لك اياه، طلع. يلا يما. يلا يوم افهمك الدرس راح يبقى دفتر؟ نوعية فاخره. هاي مفكرة مو دفتر. هو ليش جبتها؟ على مود يفكر، شغل دماغه بالضبط. لقفتيها ملعونة، ما عندي سوالف حلوة يعني. اكتب ابني، اكتب دار. بابا لازم اقط القلم. ولا كنت هم طالع عينك.